السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأخوات، كي راكم دايرين؟ إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وتكونوا في صحة جيدة، وتكونوا في أحسن الأحوال إن شاء الله، والنجاح والنشاط إن شاء الله. البنات، يعني نتمنى لكم كل الهناء يعني من كل قلبي للمبتدئات واللي يعني موالفين يخدموا، نتمنى لكم كل النجاح. يعني البنات ولا الاخوات، اليوم شوفوا عندي طلب من طلب الاخوات، بغاو يديروا واحد الغرزه. يعني هذه الغرزه هذه اول مرة نديروها على الماشينه، يعني اول مرة اللي درتها معاكم. يعني نديروا، شوفوا يا البنات، نديروا عين على عين كيما نبداو ال côte، عين على عين كيما نبداو ال côte، ماشي صعبه. يعني نبداو منا ومنا كيما نبداو ال côte. ال manivelle اللي كنت تحت هذه البره مثلا تولي مقابله هذه، تولي مقابله هذه. هذه هي الطريقه، هذه هي الجهة اللي منا تكون مقابله هذه. هذه هي باش كاين البنات اللي ما عندهمش ال manivelle تاعهم خاسر، ولكن يدوروا بشوية حتى تولي برا هذه مقابله ال manivelle المكان هذا، ومن هذه مقابله هذا البلاستيكه هذه. هذه هي. نديرو دروك البنات، نديرو العيار على 3.5، 3.5 من كل جهه. سمعوا لي مليح، 3.5، 3.5 من كل جهه، 3.5، 3.5 من كل جهه. هذا العيار، هذا العيار. اليوم هذا الفيديو 100% عربي، ما نديروش اللغة الفرنسية فيه. نديرو منا كما قلت 3.5، 3.5 في العيار، ونديرو ال J منا، J، JN، JN. ما نديروش CN، CN كيما مالف، نديرو JN، JN، JN من كل جهه. هذه هي البنات. نعمرو الخيط. الخيط هو كما موالف نخدم به، كما قلت لكم نخدموه على بالكروشيه تاع اليد، نخدموه على 2.5. يعني الخيط يكون متوسط، ما يكونش غليظ، ما يكونش رقيق بزاف. هذه هي الغرزه تاع اليوم. نديرو سطر هكذا كيما هاك، نديرو سطر هكذا. انايا ندير الاخرى تاعي هكا، ندير بديتو معاكم من الاول البنات، بديتو معاكم من الاول هكذا باش تشوفوني كيفاش. دقيقتين باش نوجد المشطه. يعني درت معكم من الاول هكذاك باش تشوفوني كيفاش خدمت هاد الغرزه هذه. هادو نديرو المشطه، نديرو ثقالات، ثقالات، ندير وحده منا وحده منا. دروك البنات نديرو، سمحوا لي، نديرو نطلعوا العيون هذو اللي منا. شوفوا هذو كيفاش هاد الغرزه هذه، نطلعوا العيون هذو اللي منا، هذو نطلعوهم. شوفوا هذو اللي جايين من قبال، هذو نطلعوهم يولوهم منا عندنا العيون كاملين من هذه الجهة اللي منا، من هذه الجهة هذه اللي منا يكون عندنا العيون كاملين. دروك البنات نرجعوا لل CN NC NX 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 من كل جهة. هاوينا CX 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 من كل جهة، سمحوا لي، CX CX من كل جهة، CX CX من كل جهة هكذا. من هذه الجهة ثاني نديرو CX هنا، نديرو سطرين بال CX CX. رجع الاخر نحصي روحي مليح. CX CX نديرو سطرين، شفتوا سطرين CX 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 البنات، نديرو سطرين. من بعد نرجعو العيار 4، voilà العيار 4. هذه الطريقة هذه تبعوها كيما راني ندير هكا، منا نديرو 4، منا نديرو 4. من بعد البنات نرجعو منا CN من هذه الجهة، CN من هذه الجهة الأخرى نديرو BX. ب X من هذه الجهة. نديرو العيار على 5، منا نديرو العيار على 5 ولا نديروه على 4.5. هذه هي. وشتا هي؟ نبدلو اللقب، نبدلو اللقب، نديرو اللقب السوداء. اللقب السوداء هنايا نبقاو نخدمو عادي جدا كما قلت لكم. هذه ب X منا، العيار منا على 5، منا على 4.5، من هذه الجهة منا عندي 4.5 ولا 5. المهم هذه هي تبقى كيما هاك، منا من هذه الجهة CN، منا CN، منا BX، ونخدمو عادي. جو نقدم الكاميرا هكذا نخدمو عادي، المهم ما كاش حتى مشكل. هكذا الكاميرا راهي تبان هكذا هكذا. نتوما هنايا الكاسكيطه اللي تبغوا ديروها مثلا، ولا تبغوا السمطه ولا الحاشية اللي تبغوا ديروها البنات، عرفوا الدورة اللي تقصوها تاع البلاستيكه، هذيك البلاستيكه اللي دخلوها من توال الراس، تعرفوا الا جات كبيرة نتوما هنا يبقى لكم الاختيار ديروها على مثلا 25 سطر ولا 20 سطر، وانتوما هي هنا تبقى لكم نتوما اللي تبقوا، على خاطر كاين الكاسكيطه اللي تجي شوية طويلة الاخرى تاعها الظليله تاعها شوية طويلة، وكاينه تجي شوية قصيرة. نتوما هنا تبقاو تختاروا العيون اللي تبغوا. يعني مثلا هنايا نبغي ندير مثلا 30 ولا 20 هكذا، تفوت. المهم تبقاو تخدموا. ولكن تبقاو تخدموا غير بشوية. هذه البنات رانا نخدمو غير من جهة دروك، شفتوا رانا نخدمو غير من هذه الجهة دروك، هذه الجهة اللي تخدم، هذه ماش تخدم، هذه هي فوق. تعرفوا بلي هذه الجهة راهي حابسه ماش تخدم، راهي تخدم غير هذه الجهة عندي من الجهة هذه، راهي تخدم غير CN، غير CN اللي راهي تخدم، هذه الجهة ماش تخدم. ولكن نديرو ال BX. تولو تريتو الماشينه على الجنب الايمن، يعني ال chariot على الجنب الايمن كما راني ريتيتو انا كما هكذا. وضروك البنات نديرو ال CN، ال CN، نرجعوا لل CN، ال CN. CN، CN من كل جهة. دروك نديرو CN، CN من كل جهة، ونبقاو نخدمو طلعوا. دروك هنايا ما كان حتى مشكل، نطلعوا هنا مين نديرو CN CN يولوا يخدموا لنا في زوج، ياك هكذا باش نطلعوا الكاسكيطه تاعنا. يعني نديرو سطر سطر بركة، ومن بعد نرجعوا للقم البرتقاليه كما العادة. voilà هنايا نديرو البرتقاليين، voilà، ونبقاو نخدمو ونديرو مثلا نزيدو شوية، voilà نزيدو 5.5، ونبقاو نخدمو عادي. هذه نديرها نخرجها نوريها لكم كيفاش خرجت. نديرو هكذا هكذا، سهلة ومهله. يعني هذه هي، غير هي ماشي صعبة، ولكن غير بنادم هكذا يكون شو عنده شو هكا واحد هكذا يدير واحد الطريقة هكا سهلة، يعني طريقه برك، يعني دقيقتين. هكذا هذه هي شوفوا كيفاش تخرج. هذه هي، تشوفوا كيفاش تخرج. هذه هي، شوفوا هنايا، هذه هي اللي قلت لكم عليه. هذا المكان هو اللي ندخلوا منه الاخرى تاع الكاسكيطه، يعني تبقى لنا مفتوحة منه وتبقى لنا مفتوحة منه. هذه حتى نبغوا نديرو même نديرو منها سراويل مثلا، سراويل اللي يبغى يخدم سراويل يخدمهم بهذه الطريقة هكذا. شفتوا راني خدمة زوج، راني خدمة زوج هنا. شوفوا هذه راني خدمة هذه وخدمه هذه هكذا. المهم نتوما هنايا تبقاو تحسبوا العيون اللي بغيتوهم، يعني تبقاو تحت والكاسكيطه mais تبغوا تخدموها وتدخلوا فيها هذيك الاخرى، هذيك الضليله تاعها، تعطيكم واحد الشكل هكذا مقوس، تعطيكم واحد الشكل مقوس هكذا. اللي يبغي يخدمها هذا بغرزه واحدة اخرى يقدر يخدمها بواحدة اخرى، ولكن تبغوا تخدموها من هذا، تنجموا ديروها من هذه الجهة، هذه الجهة مثلا هكذا نديروها للبنات. حنايا نديروها للبنات خاطرش هذا فيها واحد هذا واحد فيها واحد الزواق هنايا هكذا، هنا واحد التخريم هنايا. هذه نديرها من جهة البنات، نبغوا نديروها للبنات. هنا من نديروها للاولاد، اللي يبغى يديرها للاولاد ديرها للاولاد، فاني تجي فاني خارجه تخرج فاني الشاب. voilà هذه هي الطريقة تاع اليوم. وكاينه طريقه واحدة اخرى سهلة فاني، سهلة ماهله، ما كاش حتى مشكل ان شاء الله. الا كان بغات تخرج نخرجوها فاني دروك. نديرو 4 4. هذه سهلة، هذه سهلة بزاف. هذه نديرو 4 4 مثلا، ونتهودو هذوك العيون اللي طلعناهم، نهودوهم هذو اللي طلعناهم نهودوه، ولا نطلعو منا كون نبغوا كيما نبغوا، يعني حنا والصوف اللي عندنا. voilà هكذا نهودوهم، نهودو العيون منا ونهودو العيون منا، نخلوهم منا نخلو ال côté كيما مالف نديرو ال côté. هذه ثاني تجينا سهلة، يعني سهلة بزاف، يعني سهلة كاع البنات، يعني طريقه واحدة اخرى ولكن سهلة. هكذا نديرو سطر، نديرو سطر تاع ال côté، دقيقة ما عرفت وين درت الاخر هذاك حديد. تودر لي الحديد البنات. المهم الحديد تودر، الحديد اللي نديرو في الاخرى غادي نمشي. هنا لقيت واحد، هكذا لصقوا المشطه، خاطرش انا نخدم مع المشطه الحقيقة، ما نبغي بزاف المشطه نخدم بها. نلصقوا المشطه، المشطه هي في الاخرى تاعي انا مهمة جدا، خاطرش علاش تعطينا الخدمة نقية، تعطينا الخدمة نقية، ما فيهاش يعني الاخرى، ما فيهاش ما تنطيحوش العيون، ما تقبش العيون ماشينا، ما تقبش العيون من جهة واحدة وتخلي جهة واحدة. يعني هذه البنات. هذه دروك نديرو سطرين بال CX CX. هذه نديرو سطر بال N، ومن بعد نديرو سطرين نخدمو دروك نخدمو بال CX CX هكذا. نديرو هذه بال CX CX، ومن بعد نبقاو نخدمو، نطلعو غير شوية العيار، يعني العيار شوية 4.5، نبقاو نخدمو بال CX CX. نبغوا نطلعوا من الجهة هذه العيون كاملين كيما قلت لكم، بيبقى لنا ال jersey من جهة وال côte من جهة. نبغوا نديروا هذه الطريقة، نديروا هذه الطريقة ثاني، يعني هذه ثاني سهلة وتجي ثاني تخرج لنا يعني شاب. عندي هكذا من نديرو هكذا البدان، من نبغوا نديرو نطلعوا العيون منا ولا منا البنات، نديرو اللقم على خاطرش على اللقم نديروهم على خاطرش نخدمو من نبغوا نخدمو تنحسب لنا كي رانا رايحين نخدمو الجرزي. هكذا نديرو العيار شوية، نزيدو شوية غير شوية ما يجيش بزاف. خلت هذه تحلت نص، المهم تحلت ما جاتش نيشان، تحلت. سيكان خاطرش كون درت سطر هو الاول بالاخرى، خاطرش تحلت ما عرفتش كيفاش تحلت هنا راه العيون طاحوا، ولكن معليش هذه هي الطريقة. نديرو CN. هذه هي نخدمو بالسياسة. هذه هي الطريقة. CN CX CX. CX et CX الى اللقم السوداء. وتبقاو تخدموا عادي. من تكملوا بداو كما بديت، بداو هذه كما بديت، لخاطرش غير من العيون طاحوا لي زدت عاودت بديت. شوفوا من تكملوا، تبغوا تشوفوها. حلوا الماشينه، شوفوا حلوا الماشينه، شوفوا عندنا الخوا، لداخل هنايا. قبل ما نطلعوا نديروا مثلا 20 ولا 25 سطر، نحطوا الاخرى تاع الكاسكيطه، نحطوها لداخل، قد اللي درناها حنا. مثلا الا درناها كبيرة نطلعوا شوية هذا الغرزه هذه، بغينا نديروها صغيرة نديروها على حسابها. المهم نديروها لداخل، شوفوا البنات نديروها لداخل، ومن بعد نبلعوا الماشينه هكذا ونديروا CN CN، نبلعوا الماشينه، نديروا القطعة تاعنا اللي بغينا نديروها هنا في الوسط، في وسط الماشينه. يعني حنا نبداو من الصفر، الا بدينا الكاسكيطه نبداو من الصفر في الوسط هنا، نبداو نديروا الاخرى تاع الراس على حساب الوسط، في الوسط يعني voilà في الوسط ولا ماشي في الوسط، لخاطر علاش تبقى لنا عريضة، تبقى لنا عريضة قد هذه الطريقة هذه تبقى لنا عريضة. من نديروها نبلعوا الماشينه، نديروا CX C CN CN، يبقى نبقاو نخدموا عادي. نديروا طلعوا العيار شوية، نديروا 6 6 ونبقاو نخدموا عادي. هنايا نبلعوا على الحاجة تاعنا اللي درناها لداخل، نبلعوا عليها في وسط هذيك الصمطه. هذه الطريقة هذه التالية هذه اللي درتها.